فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، الأصل الأول من أصول ومقومات الإسلام كما ذكرت في كتابكم مقومات الإسلام هو العقيدة. تحدثنا في لقائنا السابق عن مفهوم العقيدة بشكل عام من الناحية اللغوية وكيف تناوله الغرب. على الجانب الآخر كيف تناول الإسلام مفهوم العقيدة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. هذا سؤال مهم جدا لنعرف الفروق الفاصلة بين معنى العقيدة وتعريفها في الفكر الإسلامي وتعريفها في الفكر الغربي. باختصار، العقيدة عند المسلمين، عند علماء المسلمين، هي الاعتقاد الجازم. أول شرط أن يكون اعتقادا جازما، كما قالوا هم مثلا أنه تسيطر مسيطرة على نعم، احنا أيضا نشترط أن يكون الاعتقاد حينما تصل إلى أن هذه العقيدة لابد أن حتى تسمى أنت معتقدا، وحتى يسمى ما عندك عقيدة لابد أن يكون اعتقادا جازما قاطعا يقينيا غير قابل للمفاصلة. وحضرتك قلت الظن، احنا عندنا في أكثر من مفهوم في اليقين اللي هو العلم واليقين والمعرفة، ده دائرة تحت منها وأسفل وأدون منها شك. وأنا مهم بعدين الظن، لأن الظن فيه راجح قوي، يعني في طرفين، أحد الطرفين أرجح لكن لا يصل إلى درجة اليقين. تحت منه الشك اللي هو تساوي الطرفين، لا أنت عارف تثبت هذا ولا تثبت هذا، أو تنفي هذا أو ذاك. لكن أرجحية الظن ممكن تؤدي بنا إلى ظن أقوى منه، ممكن، لكن ستبقى في دائرة الظن. لا يقال أن هذا علم أو أن هذا اعتقاد. لا يمكن. الظن ليس اعتقادا، ولذلك قالوا هو الظن هو إدراك الطرف الراجح، إدراك الطرف الراجح مش الطرف القاطع. العلم ما فيش طرفين، فيه طرف واحد لا يقبل النقيض كمان. وده إعمال للعقل، وده الإعمال العقل. وده عكس ما لا يقبل النقيض معناه أنك أنت برهنت واستدللت وثبت لك في النهاية بما لا يدع مجالا للشك أن هذا هو الحق. هذا هو الذي أسميه اعتقاد أو أسميه علما. لكن تحته دائرة أخرى من الإدراك، ما سميهاش من العلم، من الإدراك، دائرة الظن. وفي إدراك، لكن إدراك محتمل 10%، وفاجأ بأنه ده غلط. تحت منه دائرة أخرى اسمها دائرة الشك. الشك ده تساوي الطرفين. لما بنقول إدراك يا مولانا نقصد الإدراك الحسي؟ لا، ممكن الإدراك الحسي أو العقل. مجرد التصور الذهني، هذا الإدراك. ففي فرق بين العلم وبين الظن طبعا، يعني فرق، يعني سأخلط بين المفاهيم إذا قلت إن دائرة الظن هي اعتقاد. خطأ. عقيدة اطلع فوق في دائرة العلم اللي هي لا تقبل النقيض. لا تقبل النقيض، حتى تعريف العلم هو الإدراك الذي لا يقبل النقيض. تحت الظن اللي هو الشك ده تساوي الطرفين كما قلنا، ما فيش طرف راجح وطرف مرجوح. تحت منهم اللي هو مسميه الوهم، وهو إدراك الطرف زي السراب. زي السراب، دي حاجات يعني. فإذا العقيدة هي الاعتقاد الجازم المطابق للواقع. هو 3 حاجات: الإدراك الجازم، المطابق للواقع، الناشئ عن دليل، يعني يكون ابن دليل، برهان، له برهان، ابن برهان. ما يكونش ابن شعور ولا لا شعور، لازم يكون ابن برهان عقلي. فالشرط الأول الاعتقاد الجازم تحدثنا عنه، لابد أن يكون مطابقا للواقع. مثلا لو أنا صحيت ومش عارف الشمس طلعت ولا ما طلعتش، لكن جاء إلى ذهني أن الشمس خرجت، بعدين فتحت الشباك لقيت الشمس ما طلعتش،
ده كان الأول اعتقاد، أنا اعتقدت أن الشمس طلعت، لكن حينما أخذت هذا الاعتقاد ورحت أطبقه على الواقع لقيته مخالف للواقع، غير مطابق للواقع، لا تسمى عقيدة حتى ولو بلغ الجزم واليقين في أقصى درجاته، ما دام هي عقيدة ويقينية في أمناء، لكن حينما امتحنتها على الواقع ثبت أنها غير صحيحة، لا تسمى عقيدة. وهو ده العلم أو المعرفة، دي الخطوة اللي تسعى إلى العلم أو المعرفة لكي تحقق العقيدة. نعم. يعني أنا فتحت الشباك علشان أشوف معلومة إذا كانت الشمس بتمتحن هذه المعلومة، فثبت أنها المعلومة اللي كانت عندك يقينية وعقيدة، ورحت تخضعها للتجربة أو للعقل أو للحس، زي ما سنتحدث عن مصادر المعرفة، اتضح أنها غير مطابقة للواقع، لأن الواقع بيقول أن الشمس خرجت وأنت كنت معتقد أن الشمس، إذن هذه عقيدة فاسدة أو عقيدة باطلة. حين تخالف الواقع تكون عقيدة باطلة وناشئة عن دليل. يعني لابد أن العقل يدي لك الختم بتاعها أن دي فعلا صح. إذا ما عندكش الختم، هذه يعني خالفت ما يقوله دليل العقل، لا تسمى اعتقادا. يبقى 3 شروط لكي تصح العقيدة. لكي تصح العقيدة: الجزم، جازمة يعني جزما، يعني لا يمكن تصور خلافه، ده في حالة الجزم. وأن تكون مطابقة للواقع وأن يصحبها دليل. والواقع عندنا هنا يعني دايما المؤمنين بشكل عام، ليس المسلمين فقط، الواقع عندهم أوسع من المادة أو الدنيا أو المحسوس أو الملموس. لا، الواقع، لأن هناك واقع أقوى من هذا الواقع الملموس أيضا يعني يعتد به، وهو عالم الغيب. إذا عقيدتك لم تطابق ما هو واقع في عالم الغيب أو ما يقابلها في عالم الغيب، هي عقيدة باطلة. طب هعرف الغيب ده من فين؟ أعرفه من الكتاب المنزل، من السمعيات بقى كما سنتحدث لاحقا. هو ده اللي هيقول لي اعمل كذا، هي الأدلة النقلية. هي الأدلة النقلية. فإذا تضافرت الأدلة النقلية والأدلة العقلية، وهو ده اللي بنسميه ناشئ عن دليل أن هذه العقيدة صحيحة، فإذن هذا هو ما أسميه الاعتقاد. كيف ورد مفهوم العقيدة في القرآن يا مولانا؟ كيف ورد مفهوم العقيدة في القرآن يا مولانا؟ مفهوم العقيدة في القرآن ورد بما قلت لحضرتك، وجاء صريحا في ربطه بالعلم. مثلا عندك آية فاعلم أنه طبعا لا إله إلا الله. ولا إله إلا الله هي العقيدة، ده عقيدة، ودي مسألة عقيدة. فاعلمها دعوة لاستخدام العلم. مش لم يقل فآمن أو فاعتقد أو فسلم، إنما قال فاعلم، كأن وأضافها بالفعل إلى باب العلم اليقيني. هذا رد على من يتصورون أو يروجون لفكرة أن الإسلام يدعو لتغييب العقل. هذا أمر يعني لا ينبغي أن نفزع منه هنا، لأن فعلا للضلال أو للباطل جنود والحق جنود، والحياة مكونة من يعني المسرحين دول، أو من الساحتين، ساحات حرب بين الحق والباطل، وبين أنصار الحق وأنصار الباطل. فإحنا يعني ناس كثيرين يفزعون من هذا، وكانوا يتصورون أن مثلا إذا جاء القرآن وقال وجاء النبي صلى الله عليه وسلم على العالم كله أن يقول سمعا وطاعة. لا طبعا، ده اختبار، دي دار اختبار، مش دار يعني ففيها الحق والباطل عبر أنصار كل منهما يتصارعون إلى يوم القيامة. فإحنا ما نخافش النهاردة من اللي بيقول أن ده الإسلام يغيب، والإسلام الزمن ده هيجي زمن تاني هيقال هذا الكلام طبعا. ولو أنك حضرتك يعني دققت النظر هتلاقيها اسطوانات محددة من أيام أبو جهل إلى الآن، ونفس الأكاذيب، نفس الأباطيل، نفس يعني السفسطة، لأنه أصله فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. فعلا يا هو حق يا باطل،
حضرتك عايز تحارب الحق لابد أن تحاربه بالباطل، وقضى الله أن يهزم الباطل في كل جولة وأصحابه. تريد أن تحارب الباطل لن تحاربه إلا بالحق. صحيح. فعلا. إنما بقاء الباطل في غفلة الحق عنه. حين يغفل الحق عن الباطل، الباطل ينتفش ويصول ويجول. لكن إذا رفع دماغه الحق تلاقي ده يدخل في الجحر، شيء طبيعي. فإحنا يعني القرآن لما يقول فاعلم أنه لا إله إلا الله، إحنا بنستدل هنا على أساس أن باب العقيدة هنا محكوم بالعلم، محكوم بالعلم، أو نشاط الاعتقاد محكوم بالعلم. والعلم أمر يضاف إلى العقل ولا يضاف إلى شيء، لا يضاف إلى شعور، لأن الشعور قد يكذب. صحيح. ولا شعور قد يكذب، قد يظن. والعقل أيضا إن لم يكن ببراهينه وأدلته قد تخفى عليه أشياء. فإذا حينما يقولون أن العقل، أن الإسلام ولا القرآن يغيب الوعي، فليقولوا ما يشاءون، لكن نحن عندنا هنا أن عقيدتنا مبنية على العقل وعلى برهان العقل وعلى دليل العقل، ومنها فاعلم أنه لا إله إلا الله. طيب، عندك الآيات التي يعني لا نهاية لها في القرآن الكريم، التي يعني تقود العقل إلى التبصر في الأشياء. أفلا يبصرون؟ السماوات، في الأرض، طبعا في كل هذه استخدام للعقل في الاستدلال على وجود الله سبحانه وتعالى بصور مختلفة. بصور مختلفة. هذا يقودني إلى سؤال هام يا مولانا. متى أقول إن عقيدتي صحيحة ويقينية؟ ما أسميته قبل قليل بأسباب المعرفة أو مصادر المعرفة. كيف أتحقق من صحة عقيدتي؟ هنا عندنا، بما أننا ربطنا العقيدة بنشاط العلم اللي هو العقل، فلازم أيضا أطمئن على العقل. ده هو الجهاز الوقت ده اللي أنا بصحح بيه، أو الميزان أو المعيار اللي بعاير بيه. طيب، نظامه ده إيه؟ كيف يعني كما قلت أطمئن إلى أن يعني المعلومات بتيجي من فين؟ كيف العقل كمصنع الإنتاج بتاعه إيه؟ المواد اللي بتدخل فيه عشان ينتج هذه هي إيه؟ هذا ما يسمى عندنا في دراستنا بمصادر المعرفة. مصادر المعرفة. المعرفة هي طبعا قلنا، والعلم أمر، دي شغلة العقل. دي شغلة العقل. طب العقل يستمد أحكامه من أي مصادر؟ إيه الأشياء التي تدخل وتعامل مع العقل ثم بعد ذلك يسميها علما؟ ومعنى علم أنها يقين لا يحتمل النقيض. مهم لا يحتمل النقيض. ما عنديش 1 في المليون اعتقاد أو شك ذهني في أن الذي أقول عنه يقول أنه يمكن أن لا يكون كذلك. ده شرط لكي تكون العقيدة جازمة. لكي تكون العقيدة وكي يكون العلم علما. ما أصل مش معنى العلم أنا بتحدث عنه يعني، وده مهم، مش بتحدث عن علم بتعلموه في المدارس ولا في الجامعات، لا، بتحدث عن علم المعلومة العقلية، علما يقينيا. العلم معلومة علما يقينيا. معلومة أيا كانت المعلومة ولو حتى صغيرة، هي دي اسمها علم. دي اسمها علم. طيب، مصادر العلم دي فين في العقل؟ مصادر العلم قسمها العلماء إلى 3 مصادر: مصدر الحس، وأيضا مصدر العقل، وفيه مصدر بيسموه مصدر الخبر المعصوم من الكذب. في أخبار معصومة، دي جاية طالعة من مصنعها كده، أن دي مكتوب عليها أنها أخبار لا تكذب، والعقل لا يستطيع أن يكذبها. خلينا نشوف الأول مصادر الحس. مصدر من مصادر اليقين ومصادر العلم. العقل اللي هي الحواس الخمس. العقل بيضرب لها دايما تعظيم سلام في معلش يعني اللغة الدارجة طبعا. من أول ما يشوفها يقول نعم، دي تمر 100%، ده علم غير قابل للشك، غير قابل لاحتمال النقيض. زي إيه مثلا؟ أنا الآن يعني أمام حضرتك وأعرف أنني أمام الدكتور محمد، هذه معلومة. لكن المعلومة دي ما جتش من العقل، دي جت عن طريق العين. طيب، معلومة دي معلومة حسية،
دي ممكن أتشكك فيها؟ مستحيل. طب. هذا يعني هذه معلومة يقينية، هذا علم يقيني مصدره الحس، مصدر اليقين فيه الحس، والعقل لا يستطيع أن يعني يعترض لا من قريب ولا من بعيد على يعني يقينية هذه المعلومة. وأقول مثل ذلك في الصوت الذي تسمعه، في ما تذوقه فتعرف أنه، أو تعلم بلاش تعرف، مع أن احنا قلنا العلم والعقيدة والمعرفة معنى واحد. تذوق الشيء فتعلم أنه حلو أو مر أو كذا، تلمس الشيء فتعلم أنه ساخن أو بارد أو خشن أو ناعم إلى آخره. تسمع فتعرف أن هذا صوت فلان أو صوت الحيوان أو صوت آلة إلى آخره. كل هذه علوم يقينية مصدرها الحس. فإذن عندي مصدر بيموني أو يمون علومي بأنها بالمادة الخام، وأنها يقينية 100%، مصدرها الحس. فإذن المعلومات التي تأتي عن طريق الحواس هي علوم يقينية. أول مصدر من مصادر المعرفة، ده أول مصدر من مصادر المعرفة. فإذن العقل ما تقوله الحواس أو ما تصدره الحواس من معلومات إلى العقل، هو عليه قاعد يعني جالس ومعه ختم اليقين كل هذه المعلومات، بس اشترطوا في ذلك أن يكون الحس سليما. ولذلك ما تصدره الحواس السليمة. ليه؟ والله يا أخي في منتهى الدقة الناس دول احترزوا به عن الحواس المريضة. يعني الإنسان المحموم مثلا تديله المية الحلوة يقول لك ماء مر. أهو ده معلومة، هو يعتقد فعلا أنها ماء مر، وهذه المعلومة في ذهنه يقينية في ذهنه، لكن لأن المصدر هنا مصدر معلول يبقى إذن اليقين ده ضاع. فإذن هم اشترطوا أن تكون الحاسة حاسة سليمة. إذا كانت الحاسة سليمة ورأت شيئا فبالضرورة لابد أن يكون العلم بهذا الشيء يقيني. إذا اختلت هذه الحاسة أو مرضت، بمعنى آخر لم تكن سليمة، إذن فقدت وظيفتها في تصدير اليقين إلى الذهن. كل هذا هو باختصار ما يتعلق بالمصدر الأول، لأن احنا الآن باحثين عن مصادر اليقين فين، مصادر العلم اليقيني فين. بعد ذلك عندي مصدر العقل. في عندي معلومات يقينية في العقل غير قابلة لأن حتى الاستدلال. بديهيات العقل مثلا، يعني أن تقول 1 زائد 1 يساوي 2، دي قضية رياضية مثلا، تتمتع بيقين عالي جدا، دي لم تصدرها الحواس. لأنك أنت حينما تقول 1 زائد 1 يساوي 2، أنت لا تقصد برتقالة زائد برتقالة عشان تقول لي والله ده سببها الحس، لا تقصد قلم زائد قلم، لا تقصد إنسان زائد إنسان يساوي 2، لا تقصد شجرة زائد، شفتها يعني. إنما أنت عندك مفهوم مجرد تماما، 1 زائد 1 يساوي 2، لا تفكر يعني فيما صدق عليه هذا الواحد هو إيه. إذن أنت أمام يعني رقم مجرد، رقم مجرد، 1 زائد 1 يساوي 2. فكرة عقلية لها منطق يؤيدها. فكرة عقلية ده من ناحية تتمتع بيقين مطلق. دي بنسميه مصدر اليقين فيها إيه؟ مصدر اليقين فيها هو البديهية العقلية. ربنا فطر الناس وخلقهم زي ما خلقهم لهم حواس ولهم عقول، خلقهم أنهم مزودون بطائفة من المعلومات يصدقون بها دون النظر. حتى إذا ذهبوا إلى العقل ليستدل لا يعرف كيف يستدل عليها، إنما لا يسعك إلا أن تعترف بها، ودي موزعة بين الناس جميعا. قواعد مثلا زي الكل أكبر من الجزء، دي بسميها بديهية عقل يقينية، ده علم يقيني طبعا. علم يقيني. سببه إيه؟ يعني سببه إيه مثلا؟ هل لأن الحس شافها ومش عارف إيه؟ لا، سببها أن الإنسان ولد ووجد نفسه يؤمن بهذه القضية ولا يعرف لها مأتى ولا يعرف لها سبب. حينما تقول مثلا السماء فوقنا والأرض تحتنا، حينما تقول مثلا الإنسان لا يكون في مكانين وزمانين في آن واحد، كل هذه بيسموها القضايا البديهية. وهذه البديهيات، طب البديهيات دي مهمة جدا عشان تعرف تمشي في الحياة. يعني لو لم تعلم أن بيتك ده مثلا لا يمكن أن ينقلب
إلى بيت آخر في زمان معين وأنت متأكد من هذه المعلومة، كل مرة تريد أن تذهب إلى البيت تحتاج إلى دليل، لأن عندك الشك موجود أن أنا ممكن أروح البيت ده مش هو. لكن لأنك تعتقد أن شيء لا يكون هو ويكون غيره في آن واحد، ودي شيء مفضول عليه الإنسان، أنت دغري على البيت. هذه البديهيات بتفيدني في البرهنة أو الاستدلال حينما أستدل على شيء وتريد أن تصل فيه إلى اليقين. هذا يلزمك الاستدلال، يلزمك أن تستدل عليه بحيث في النهاية يكون فيه رابط عضوي بين هذه البديهيات وبين الدليل الأخير اللي أنت وصلت ليه. فالدليل الأخير اللي هو حديك اليقين هو يستمد يقينيته من هذه البديهيات. يبقى أول حاجة في مصادر المعرفة اللي بتؤدي بي إلى صحة ويقين العقيدة، أولا الحواس، ثانيا العقل.